يوم الحساب اقترب. عرفتني أكيد يا صالح. بس لا تريد اليوم يعني بعد هواي وقت للروح. راح أقعد. من زمان هواي ما التقينا يا صالح، شنو ما راح تستقبلني؟ هواي عيب عليك، كلش هواي، هم اتوقعها من عندك. قاعد متونس والنار قيلة، أظنك نسيت. عفت أمك وأبوك والناس اللي تحبهم يا صالح، شردت؟ لك هو الكلب ما يقبل يعيش بهالمكان اللي انت قاعد بيه هسه، ولك منتظر هاي القعدة اللي انت قاعد بيها 20 سنة. جايب لي مصايب يا سلمان، واضح لك حق، بس انا غلطت ودفعت الثمن اضعاف اضعاف. ممتاز، بس بربك شلون وياك؟ بالك يعني عفتها إلك؟ يعني فكرت نسيت عملتك اني؟ انت تعرفني هواي يا صالح، عبالك نسيت؟ مستحيل. عبالك اللي بيناتنا ينسى؟ وهم. اني ما نسيت ولا جرح انت سببه يا سلمان، عرفت؟ بس انا جاي لهنا ما عندي اي كلام وياك، بس انا الي شغل ويا امك وابوك، عندي وياهم شغل هواي مهم وراح اخليهم يتمنون الموت. انا حسابي وياك عفته، انا حسابي ويا اهلك، تعرف كل الزين ايش راح اسوي. دير بالك تمسيحي لان الدنيا احرق. حقها انا رايح وهاي هي حسابي ويا اهلك. دير بالك توصل اهلي.